بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج كل ضيق. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على قلوبنا وأعمالنا. اللهم اجعل الأيام مباركة وممتلئة بالإيمان والرضا. اللهم امنح كل مؤمن اليسر والرفق والسكينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المصاعب. اللهم انزل النور والطمأنينة على أرواحنا وأهلنا. اللهم اجعل هذه الدعاء حافظة للمؤمنين في كل حال. اللهم امنح المكربين فرجا وطمأنينة وراحة. اللهم اجعل أعمالنا سببا للخير والرفق والطمأنينة. اللهم انقذ المؤمنين من كل ضيق وكرب وهم. اللهم اجعل قلوبنا مشرقة بالرضا والإيمان والطمأنينة. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والراحة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكروبين والمضطرين. اللهم انزل الطمأنينة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا لكل خير ورفع. اللهم امنح المؤمنين سعادة وراحة ويسرا في كل حال. اللهم اجعل الأيام منيرة وممتلئة بالرضا والطمأنينة. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على أهلنا وأعمالنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مصاعبنا وكل ضيق. اللهم امنح المؤمنين الفرج والإسرار والطمأنينة. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا ممتلئة بالرضا والإيمان. اللهم انقذ المكربين واغمرهم بالراحة والخير والطمأنينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا للسرور القلوب والرضا. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والطمأنينة. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالطمأنينة والخير. اللهم انزل الرضا والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المشاكل. اللهم امنح المؤمنين الرفق والسكينة والطمأنينة في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا مشرقة بالنور والإيمان والرضا. اللهم انقذ المكربين واغمرهم بالفرج والراحة والسكينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل ضيق ومصيبة. اللهم امنح الأرواح السكينة والطمأنينة والإيمان. اللهم اجعل أيامنا مباركة وممتلئة بالخير والرضا. اللهم انزل النور والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح المؤمنين السعادة والطمأنينة والرضا في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم انزل السكينة والراحة والرضا على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مشكلة وكل ضيق. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالإيمان والرفقة. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين سعادة وراحة والطمأنينة في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا للخير والرضا والسكينة. اللهم انزل النور والطمأنينة
والطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالخير والرضا. اللهم انزل الطمأنينة والسكينة والراحة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل قلوبنا ملتزمة بالطمأنينة والإيمان. اللهم اغفر المكرمين وأعنهم على كل ضيق وكرب. اللهم اجعل الدعاء سببا لفرج المضطرين والمكربين. اللهم انزل الراحة والسكينة على أرواحنا وأهلنا. اللهم اجعل الأيام ممتلئة بالإيمان والرفق والطمأنينة. اللهم امنح المؤمنين اليسر والرضا في كل حال. اللهم اجعل أعمالنا سببا للخير والرضا والطمأنينة. اللهم انزل النور والطمأنينة على أرواح المؤمنين. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المصاعب. اللهم امنح الأرواح السكينة والطمأنينة والرضا. اللهم اجعل أيامنا ممتلئة بالخير والرضا والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لسرور القلوب والرضا. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والطمأنينة. اللهم اجعل الأيام منيرة وممتلئة بالإيمان والرضا. اللهم انزل الرضا والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل الدعاء منفذة لكل فرج ويسر. اللهم امنح المؤمنين فرجا وراحة وطمأنينة. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا لفرج المكربين. اللهم انزل السكينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مصيبة وضيقة. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالإيمان والرفقة. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل الدعاء منفذة لكل فرج ويسر. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا ممتلئة بالخير والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين السعادة والطمأنينة والرضا في كل حال. اللهم اغفر لنا وارزقنا الفرج والرفق. اللهم اجعل أيامنا مباركة وممتلئة بالسكينة والإيمان. اللهم امنح المؤمنين الطمأنينة والرضا والراحة. اللهم اجعل قلوبنا ملتزمة بالخير والرفق والإيمان. اللهم انزل الراحة والسكينة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا ممتلئة بالخير والرضا والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل الدعاء سببا لتسهيل كل مصيبة وضيقة. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين سعادة وطمأنينة ورضا في كل حال. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. صلى الله على محمد وآله وسلم. اللهم اجعلها سببا للخير والرفق والراحة. اللهم انزل الفرج والسكينة على كل مؤمن. اللهم اجعل قلوبنا
قلوبنا مشرقة بالرضا والإيمان والطمأنينة. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والرضا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج كل ضيق. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على قلوبنا وأعمالنا. اللهم اجعل الأيام مباركة وممتلئة بالإيمان والرضا. اللهم امنح كل مؤمن اليسر والرفق والسكينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المصاعب. اللهم انزل النور والطمأنينة على أرواحنا وأهلنا. اللهم اجعل هذه الدعاء حافظة للمؤمنين في كل حال. اللهم امنح المكربين فرجا وطمأنينة وراحة. اللهم اجعل أعمالنا سببا للخير والرفق والطمأنينة. اللهم انقذ المؤمنين من كل ضيق وكرب وهم. اللهم اجعل قلوبنا مشرقة بالرضا والإيمان والطمأنينة. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والراحة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكروبين والمضطرين. اللهم انزل الطمأنينة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا لكل خير ورفع. اللهم امنح المؤمنين سعادة وراحة ويسرا في كل حال. اللهم اجعل الأيام منيرة وممتلئة بالرضا والطمأنينة. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على أهلنا وأعمالنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مصاعبنا وكل ضيق. اللهم امنح المؤمنين الفرج والإسرار والطمأنينة. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا ممتلئة بالرضا والإيمان. اللهم انقذ المكربين واغمرهم بالراحة والخير والطمأنينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا للسرور للقلوب والرضا. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والطمأنينة. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالطمأنينة والخير. اللهم انزل الرضا والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المشاكل. اللهم امنح المؤمنين الرفق والسكينة والطمأنينة في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا مشرقة بالنور والإيمان والرضا. اللهم انقذ المكربين واغمرهم بالفرج والراحة والسكينة. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل ضيق ومصيبة. اللهم امنح الأرواح السكينة والطمأنينة والإيمان. اللهم اجعل أيامنا مباركة وممتلئة بالخير والرضا. اللهم انزل النور والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح المؤمنين السعادة والطمأنينة والرضا في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم انزل السكينة والراحة والرضا على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مشكلة وكل ضيق. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة
بالإيمان والرفقة. اللهم أنزل الراحة والطمأنينة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين سعادة وراحة والطمأنينة في كل حال. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا للخير والرضا والسكينة. اللهم انزل النور والطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالخير والرضا. اللهم انزل الطمأنينة والسكينة والراحة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل قلوبنا ملتمسة بالطمأنينة والإيمان. اللهم انقذ المكربين وأعنهم على كل ضيق وكرب. اللهم اجعل الدعاء سببا لفرج المضطرين والمكربين. اللهم انزل الراحة والسكينة على أرواحنا وأهلنا. اللهم اجعل الأيام ممتلئة بالإيمان والرفق والطمأنينة. اللهم امنح المؤمنين اليسر والرضا في كل حال. اللهم اجعل أعمالنا سببا للخير والرضا والطمأنينة. اللهم انزل النور والطمأنينة على أرواح المؤمنين. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل أمورنا وإزالة المصاعب. اللهم امنح الأرواح السكينة والطمأنينة والرضا. اللهم اجعل أيامنا ممتلئة بالخير والرضا والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لسرور القلوب والرضا. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والطمأنينة. اللهم اجعل الأيام منيرة وممتلئة بالإيمان والرضا. اللهم انزل الرضا والطمأنينة على قلوبنا وأرواحنا. اللهم اجعل الدعاء منفذة لكل فرج ويسر. اللهم امنح المؤمنين فرجا وراحة وطمأنينة. اللهم اجعل قلوبنا وأعمالنا سببا لفرج المكربين. اللهم انزل السكينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لتسهيل كل مصيبة وضيق. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا مباركة وممتلئة بالإيمان والرفقة. اللهم انزل الراحة والطمأنينة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل الدعاء منفذة لكل فرج ويسر. اللهم امنح الأرواح السكينة والنور والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا ممتلئة بالخير والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين سعادة والطمأنينة والرضا في كل حال. اللهم اغفر لنا وارزقنا الفرج والرفق. اللهم اجعل أيامنا مباركة وممتلئة بالسكينة والإيمان. اللهم امنح المؤمنين الطمأنينة والرضا والراحة. اللهم اجعل قلوبنا ملتزمة بالخير والرفق والإيمان. اللهم انزل الراحة والسكينة على أهلنا وأرواحنا. اللهم اجعل هذه الدعاء منفذة لكل فرج ويسر ورخاء. اللهم امنح الأرواح النور والطمأنينة والإيمان والرضا. اللهم اجعل أيامنا وأعمالنا ممتلئة بالخير والرضا والسكينة. اللهم انزل الطمأنينة والراحة على أرواحنا وقلوبنا. اللهم اجعل الدعاء سببا لتسهيل كل مصيبة وضيق. اللهم
اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والرضا في كل أيامنا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين. اللهم امنح المؤمنين سعادة وطمأنينة ورضا في كل حال. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. صلى الله على محمد وآله وسلم. اللهم اجعلها سببا للخير والرفق والراحة. اللهم انزل الفرج والسكينة على كل مؤمن. اللهم اجعل قلوبنا مشرقة بالرضا والإيمان والطمأنينة. اللهم امنح الأرواح النور والسكينة والرضا. اللهم اجعل هذه الدعاء سببا لفرج المكربين والمضطرين برحمتك يا أرحم الراحمين.